الا حرتي في شنو توجدي سواء الغداء او العشاء، عليك بهاد الفطيره المالحه بحجم عائلي بعجينه قطنيه ورائعة وحشوه اروع. فكنحتاج الحليب، الخميره، السكر، كنخلط حتى يذوب السكر والخميره، وكنزيد زيت الزيتون والملح، وكنعاود نخلط وكنجمع بالدقيق، كنعجن بيدي وكنغطي العجينة بلاستيك حتى تختمر. في هاد الاثناء غنشحر الخضر اللي غتلقاوهم اسفل الفيديو مع جميع المكونات، كنشحرهم مع زيت الزيتون والملح، وكندير حفره في الوسط، كنحط الكفتة وكنجمعها مع الخضر، وكنزيد التوابل والقزبور والمعدنوس، زيتون مقطع والثوم، وكنخلط. وفي الاخير كاضافه كنزيد الموتزاريلا وكنخلط وكنخلي الحشوه حتى تبرد، وكنرجع للعجينه كنقسمها على جوج، كنسرحها فوق لاطه مدهونه بالزيت ومفرشه بقرص من ورق الطهي، كنسرحها بسمك رقيق وكنحط فوقها الحشوه، وكندير عليها طبقه ثانية من العجينة، كندخل دوك القنيتات من التحت بحال كنلمطوا البسطيله، وكنتقبها بعود ديال الاسنان، وكندهنها بصفار البيض، وكتزيين كنستف عليها دوائر الزيتون، وكنرشها بال pavot او الخشخاش، وكندخلها الفران حتى طيب.